Let's say غادي دير، والله حتى غادي دير. المهم غير ثقوا في القضية ديال تغيير الشعبه، ما تبقاش تصنت بزاف l'entourage ديالك اللي غادي. السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. هذا الفيديو ان شاء الله غادي يكون للناس اللي ديما نفس ال sujet، حيت وصلوني شي اسئلة ماشي بزاف على واحد القضية ديال تغيير الشعبة والفرق بين هاد ال bac libre وال bac العادي. زعما شنو نقدر انا ندير بهاد ال bac libre؟ واش كتكتب فيه bac libre ولا كيكون بحالو بحال الباك العادي؟ Donc اول حاجه، شنو هو هاد bac libre؟ هاد ال bac libre هو كتمشي كدوز الجهوي والوطني. هذا هو الفرق بينك وبين هذاك اللي المتمدرس. Donc المتمدرس كيكون كيقرا في المؤسسه، كيكون عنده المراقبة المستمره. الجهوي تيدوزوه في ال sixième، وفي الباك كيدوز المواد ديال الباك. اما بالنسبة للباك حر، كيكون عندك سيمانه ديال les examens، donc من الاثنين حتى كيكون نهار ما بين الجهوي والوطني، تيعطوك نهار خاوي. وثاني حاجة انك انت كتقرا في الدار، يعني ماشي كتمشي للمؤسسه، لا، كتقرا في الدار. يعني انت كتكون الاستاذ ديال راسك، انت كتقلب على المعلومه، انت كت préparer، كتشوف فيديوهات في يوتيوب، تقدر تدخل في العروض اللي كيكونوا، ولكن ردوا البال حيت كاين شي وحدين كيكونوا نصابه. اي باش تكون مهم، اي واحد باغي يدخل شي عرض ولا شي حاجة مشي يقلب في فيسبوك، شوف الناس شنو تيقولوا على داك السيد ولا داك السيده، عاد يقدر يت intégrer في هذاك l'offre. مزيان. Donc بالنسبة قلنا الفرق بين المتمدرس والحر ان الحر كيدخل كيكون هو الاستاذ ديال راسو. تم بالنسبة la discipline، donc انت خاصك تكون discipliné، ما كاينش اللي غادي يجي يقول لك علاش ما حفظتيش ولا علاش ما هزيتيش الكتاب ولا علاش. Donc انت كتكون داكشي. النهار في الفيديو اللي قبل قلت لكم غادي دير علاش بغيتي دير هذاك الباك وتكتبها في واحد الورقة وتخليها فاش تكون كتسجل، surtout فاش كنت كتسجل، حيت فاش غادي يقرب داكشي وغتلقى داكشي كتير وهذا يقدر غادي ت lâcher. Donc قلنا الفرق بيناتهم هو في ال système ديال القرايه، يعني كيفاش كل واحد كيقرا. تاني حاجه، بالنسبة فاش كتاخذوا الباك، واش كتكون مكتوبة فيه bac libre؟ لا، كيكون باك عادي جدا، تيكون مكتوب فيه بحال الباك العادي، donc ما كتكونش مكتوبة فيه بلي انت bac libre. بالنسبة للعمر، ما كيديروش العمر. Donc الا مشيتي كاع دوز راه غادي تلقى الناس، غادي يبانوا لك الناس كبار جايين يدوزو تما، راه غادي تزيد كاع تحمس، غادي يعجبك الحال. Donc هي expérience زوينه. يقدر كاع فاش دوز المرة الاولى وما تشدوش تبغي تعاود المرة الثانية وهذا حتى تاخذ الباك ديالك بديك la note اللي بغيتي. يعني راك حيت هاد الباك علاش دار؟ الناس اللي مثلا ما جابوش le seuil ديال شي مدرسه، ولا الناس اللي خرجوا من القراية بسبب شي ظروف. Donc هذا علاش. و entre parenthèses، واخا ما عرفتش واش هذا نقدر نقولها في هذا الفيديو نيت، كاين واحد الحاجة ديال الناس اللي انقطعوا على القرايه، يعني ما قراوش، من ما عمرهم قراو. كاين واحد الحاجة سميتها سادس حر، يعني الا كتعرف شي واحد في l'entourage ديالك ما عمرو قرا، راه كاين السادس حر، وتيعطوهم يقراو في المدرسة ديال الدوله، يعني كيديروا لهم اساتذة وهما كيبقاو يمشيو على حساب ال programme. مثلا كان خدام ولا شي حاجة كيبقى يحضر مرة مره. وكاينه فاش كتشد السادس حر، كتجلس je pense عامين وتدفع للتاسعه حره. عاوتاني فاش كتاخدها كتجلس عامين وعاود وكتدفع ال bac. Donc وها انت عندك الباك واخا ما عمرك قريتي، ولكن راه n'est jamais trop tard. شنو قلنا؟ قلنا العمر ما كاينش، داك ديال l'âge ما كاينش. الناس اللي قراو التاسعة كيخصك تقراها كاملة باش كتقدر تدفع. Donc قلنا وبالنسبة الا خديتي واش تقدر تدفع به les écoles؟ تقدر تدفع به les écoles. الاغلبية ديال les écoles، زعما دوك الواعرين، راه كيقبلوا bac libre. الحاجة وحده اللي كيكون شي وحدين تيكونوا دايرين ديك l'âge هو اللي كيكون عائق. اما بالنسبة. ال bac libre ولا الباك عادي، ما كيكونش الفرق. وراه كاينين بزاف ديال الناس دوزوا ال bac libre وداروا بها ال médecine ولاو اطباء. donc الا عندك شي حلم ولا شي حاجة تقاتل عليه، حيت يا دابا يا بلاش، غتعيشوا مرة واحده، يا دابا يا بلاش. ولكن surtout ديروا داكشي اللي نتوما باغيين، يعني انت داكشي اللي مرتاح فيه، داكشي اللي كتحس براسك غادي تعطي فيه. هذا بالنسبة للفرق ما بيناتهم. قلنا كتقرا بوحدك في الدار، donc ما كاينش اللي يجي يقول لك نوض ولا قرا ولا، المهم داكشي كامل ما كاينش. تاني حاجه، المهم قلنا التسجيل راه كيكون رقمي. donc منين غيبدا التسجيل اصلا غادي نقولها لكم وندير لكم فيديو كيفاش تقدر تسجل. حاجة اخرى بالنسبة للقضية ديال تغيير الشعبه، هذه تغيير الشعبة بزاف ديال الناس ما فهموش هاد تغيير الشعبه. شنو هي تغيير الشعبه؟ كنتي شعبه علميه، مثلا كنتي علوم تجريبية وشديتي الباك في SVT، ما يمكنش ليك على حساب هذا القرار ديال تغيير الشعبه، ما يمكنش ليك تعاود bac libre ودير sciences physiques، يعني تبدل غير المسلك. شنو هو المسلك؟ المسلك هو واش SVT ولا PC، يعني physique، واش علوم اقتصادية ولا علوم تدبير المحاسبات، هذا هو المسلك. والشعبه هو واش علوم تجريبية، واش علوم رياضيه، واش اداب، هذا هو الشعبه. donc القرار اللي كان باش تكون في راسكم، في 2026 خرج عاوتاني هذا القرار ديال تغيير الشعبه. ناضوا الناس داروا سناو واحد العريضه، وكان تراجع على داك القرار، يعني ما بقاش طبق، بقى غير تغيير المسلك. وهذا العام في شهر 5، راه غنخلي لكم، déjà حطيت لكم screen، ولكن غنخلي لكم la source، زعما هذاك القرار كامل غادي نخليه لكم لتحت. هذا العام عاوتاني داروا باللي كاينه تغيير الشعبه، ولكن واش غادي يبقى ولا غادي يتراجعوا عليه عاوتاني ما عرفناش. donc غير باش تكون في راسكم، يعني اللي كيبدا ال préparation بكري، يعني اش هذا شهر 7، 7، 8، 9، 10، عندك 4 شهور، تقدر هاد 4 شهور تراجع فيها، مثلا تراجع فيها المواد ديال الجهوي، يعني داكشي اللي عندك في الجهوي، وتخلي المواد ديال الوطني حتى تشوف القرار اللي خرج، واش غيبقى هاد تغيير الشعبة ولا لا، ولا غادي يديروا غير تغيير المسلك. donc انا هادشي اللي سميتو، حاولوا تدخلوا في groupات فيسبوك، groupات واتساب، باش تكونوا à jour. اللي ما شفتيهاش انت غيشوفها واحد اخر وغادي يجي يقولها، ما تبقاش غير غادي غير هكاك حتى تقدر تصدم. شحال من واحد مثلا كيكون مشى للامتحان، وحتى نهار الامتحان عاد غيسيق الخبر باللي راه عنده واحد المادة الغد ليه. عرفتي شحال خايبة هذيك؟ يعني كتقدر تضرب ديك الخدمة كامل اللي درتي تضربها في ال zéro. يعني بنادم خاص يكون على بال. ندخل ال groupات فيسبوك، ندير انا فيسبوك غير على حساب داكشي، ندخل كاع ال groupات كيكون تما باك حر 2000 كذا، ندخل تما. كاينه شي groupe واتساب، ولكن groupe واتساب يكونوا تيهضروا على هادشي ديال القراية ويكون محترم، ماشي تدخلوا لهادو تبقى عطاها الجماعة الجماعه، راه ما كيبقاش داك ال sujet ديال داك ال groupe، راه ما تيبقاش. donc غتوليو تهضروا على اي حاجة من غير داك ال sujet ديال داك ال groupe. وحاجه اخرى، فاش غيقرب الامتحان غيخرجوا شي ناس يقول لك انا صافي غادي نخلي حتى 2027، انا صافي حتى سميتو عاد غادي ندوز، لا ما نقدرش، لا هادي. يعني بنادم غير منين غيشوف كثرة الوراق حداه تيلاشي. انت خصك تكون تشد في راسك وتشوف انت اللي مسلكك، ما تصنتش ليا للناس شنو فهمتي، حيت راه كتجيك واحد اللحظة غيجيك داكشي كثير تقول اش داني انا لهاد الشيء، داني لهاد الشيء، فهمتوا؟ donc بنادم يكون شوية sérieux وتكون باغي. مثلا انا داك bac libre بغيتو ندفع به واحد l'école، مثلا الناس اللي دايرين، كنهضر انا على الاقتصاد، دفعي به l'ENCG، راه le seuil ديال العلوم الاقتصادية هو 12. على 12 ما غاديش تقدر تجيبها، مثلا غادي تقدر الا درتي غير ما بين الجهوي وسميتو غادي تقدر تجيب 12. donc. هادشي اللي كاين. Donc هذا بزاف ديال تغيير الشعبه، حيت بزاف ديال الناس ما فهموش هاد تغيير الشعبه. هادشي اللي كاين حتى لحد الان، يقدر يتبدل. انا غير كنقول لكم القرار اللي اصلا كاين ويقدر. وحاجه الاخرى، مهم سالا الفيديو. حاجة الاخرى اللي بغيت نقول هي ثقوا في راسكم. Donc اللي بغى يدير شي حاجة يثق في راسو، حتى حاجة ما صعيبه. Expérience واعره، expérience زوينه. غادي تلقاو مع الناس، غتلقاو الناس كبار جايين يدوزو، غادي تلقى الناس باقيين هي صغار مثلا ما قراوش الباك ديالهم، غادي تلقاهم كي جايين يدوزو. Donc يكون عندك غير l'objectif نتاع علاش بغيتي دير داك الباك، ولا ما تبقاش تصنت بزاف l'entourage ديالك اللي غادي يقول لك واش درنا حنايا بالباك العادي وانت غادي دير. لا، غادي دير، راه غادي دير، والله حتى غادي دير. المهم غير ثقوا.